نختفي. ليش نحن فينا بلاكم يا حبايبنا انتو؟ أسعد الله صباحكم، صباح الخيرات، صباح الليرات، صباح الأنوار، صباح السعادة، صباح السرور، صباح الجمال، صباح الأدب، صباح الأخلاق. جمعة مباركة عليكم جميعا. بيتشو اختفي بلية مصيبة، أنا نزلت عروسكم. وين رايحين؟ وين رايح؟ تعالوا نشوف. أنا واعد الأولاد ب candy غريبة ما اجوا، قلت لهم الصبح تعالوا عندي رح. هلا انا كنت عم اقول انه بدي طعمي ميرا وسنوت candy، بس ما اجوا لعندي على المكتب. عرفتوا هن؟ انا ما بعرف ليش ما اجوا لعندي. انا قلت لهم تعالوا لعندي الصبح. شو؟ انتوا هون؟ ما بعرف، انا هلا خلص ال candy، اكلتهم كلهم انا. كلهم اكلت. انا مو قلت لكم، انا مو قلت لك تيجي الصبح مشان اطعميكم candy؟ حدا بينسى ال candy؟ بس وحده؟ انت شو بدنا نعمل هلا؟ خلصوا ال candy؟ Candy؟ شفتوا كيف مثل السيارات طاروا وراي. شو؟ مين سمح لكم تدخلوا؟ انا قلت لكم شيء تدخلوا على المكتب؟ لا. كيف بتروحوا بتدخلوا على المكتب؟ هذيك الاجرام، رايحة على الحضانة ولا رحتي على الحرب انت؟ وانت ورجيني امبارح امبارح فات بالحيط بزاوية الحيط. شو؟ هون candy؟ ايه، وبتعرف وينهم يعني؟ انا بس عندي بالمكتب candy اطيب. اطيب من هدول، شو بدكم بهدول؟ هدول كثير. انا قلت لك هي مساعد، هي الساعة لمين؟ هي لميرو هي؟ لسنود. لسنود هي؟ انا عندي إلسا. يا عيني عليك، ورجيني لابسها بالقلب كأنه أنا حاسس. لا والله صح لابسها، برافو عليك، برافو عليك. انا عندي إلسا. شو بو هذا؟ عليه قرض. عليه قرض روكسي. ايوه، هي في عليها cat. يا سلام. Okay okay، هلا هن ما اجوا اكلوا، بس خلص بابا راح يعطيهم candy مثل ما وعدهم بابا امبارح. كمان بتتشرط، هذا الشحات ومشارط. هلا بشوف انا شو عندي راح اعطيكم. تعالوا بلشوا بهي اول، يلا. اول بعدين لا لا. اطيبهم الصبح هدول، هدول كناري، جوز الكناري عندي، انا بسمع صوتهم الصبح، عرفتيهم؟ زغردة العصافير. ما راح نكتر منهم. Okay، هي دبدوب عشان ما تجي شو؟ عشان تجي السوسة. لا بدها تجي السوسة، لا بلاهم إذا عشان تجي السوسة. لا ناكل شوي بس. ليش؟ انه مشان ما تجي السوسة. ايه سوسة. هاي دبدوب. إيه. Okay، وهي سنود. إيه. هاي okay كولا ما لب شيلوا حاجتكم، كل واحدة حبتين حاج. ايوه كل واحد حبتين. يلا كلوهم لاعطيكم غير شيء. وين كانوا هدول؟ والله بتعرفوا شغله، ال candy تبع الاباء لازم يكون هيك زبيب. Candy الاباء هذا، عرفتوا؟ نحن شو بدنا ناكل هدول؟ هذا مفيد وغير شكل. ذكرني بابو نجيب الزبيب. هذا كثير طيب بالعكس يا بابا، دوقي دوقي جربي. بالاكل؟ مع الاكل، مع المدمندي كمان تصطفلوا. ابو نجيب وقت اللي اجوا لعنده عزمه اهل مرته اهل ضيعته ونزلت لهم العنب من العريشه. الله لا يوفقك الهي، روعتي. هو عم يتركهم يعملوا الزبيب. طيب كلون وتعوا، يلا تعوا نلعب. كيف بيقعدوا كل واحد بيستلم كرسي وبيقعد بيستنى ال candy تبعه. يلا انا رح شوف اخر مرة شو اعطيتكم candy؟ تاكل لك سنونك. يلا. صباح الخير، كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن، إن شاء الله تكونوا بخير. شو في ما في، شو عاملين؟ وشو المشاريع؟ طبعا لازم تخبروني يعني، بس أنا أخبركم عن مشاريع بقعد ما عاد أحكيهم، ما عاد أحكي عن مشاريع. ايوه شو عم تغطوا بهالشتوية انتو؟ شكله عندكم برد، ايديكم ما عم تخليكم تكتبكم ولا تعرفوا شو تكتبكم. لا انا ماني مصحصحة لسه، ايديكم ما عم تخليكم تكتبوا من البرد هيك. امبارحة بالليل فقت كذا مرة الرعد، يا امي ما شاء الله على المطر اللي نزل امبارحة. المهم نمت متأخرة انا، يعني طلعنا بكير بس انا نمت متأخرة، ما اجاني نوم. كل شوي في على صوت الرعد، مع اني انا ما بخاف من صوت الرعد يعني، بس ما كان جاني نوم مزبوط. المهم.